سلام لي بوبي نتاوعي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل لاباس وهاد لا فيديو تصيبكم بخير وعلى خير. وحبيت نشكركم فريمون بزاف على كامل لي كومونتير اللي كتبتوهم لي تحت لا فيديو اللي فاتت، على كامل الحب اللي كتبتوه تحت لا فيديو تاعي اللي اثرت فيا بزاف وخلاتني صح نعود بزاف متحمسه باش ندير يوتيوب. بزاف فيكم اللي قالوا لي متزيدش تعاودي تطولي علينا، ارجعي ما تروحيش ما تغيبيش. جو سوي فريمون ديزولي بنات، لكن كنت نروح وما نوليش، كل مره كانت عندي ظروف اللي فريمون تخليني ما نرجعش ليكم. جيساي جو في تو مون بوسيبل باش ان شاء الله نقعد معاكم. فوالا دونك كيما تفهمنا في لا فيديو اللي فاتت، اليوم رايحين نهضروا على الخطوات تاع فلاي ليدي. قررت انني ندير لكم 6 خطوات في كل فيديو، هكذا يجونا 5 فيديو نشوفوا فيهم كامل الخطوات، ومن بعدك الحوايج المهمه اللي فريمون لازم نانسيستي عليها نعاود نرجع ليها ان شاء الله. بون ما نطولش عليكم الهضره، نبداو بالخطوه الاولى تاع فلاي ليدي اللي راح تبان لكم فريمون شغل حاجه بديهيه باللي ما فيهاش هضره، الناس كامل تعرفها، مي فلاي ليدي حبت تبدا منها لانها صح مهمه جدا. هدرت لكم عليها في لا فيديو اللي فاتت، اللي هي تنظيف وتلميع حوض المطبخ. ليفيي تاع لا كوزين تنسيستي عليه بزاف. دايوغ الكتاب تاعها سماتو انتروتيان افيك مون ايفيي، يعني باش تشوفوا لاي درجه عطات لها اهميه هذه النقطه الاولى. علاه كي تستيقظوا على كوزينه بروبر تعود احسن حاجه رايحين تبداو بها النهار، باسكو اولا تحتاجوا ليفي تاعكم الصباح باش توجدوا الفطور، ثانيا كي تنوضوا الصباح وتصيبوا الريحه شابه والحاله بروبر في الكوزينه يطلع لكم المورال، ثالثا باسكو كي تعود لا كوزين بروبر الصباح ما نضيعوش الوقت في تنظيف المطبخ في الصباح، تروحوا تستعملوا هذاك الوقت تاعكم في حوايج. سكي بيان في لا ميثود فلاي ليدي هي انها تبدا لكم بالخطوات اللي ديروهم في الليل باش توجدوا الصباح نتاع. بلا ما نطولوا الهضره في هذه النقطه هذه كامل على بالنا بهذه النقطه هذه والاهميه نتاعها، كاين يعني دي زاستوس باش تواظبوا على الحكايه هذه. من استوس نعطيها لكم، كي طيبوا الغداء طيبوا معاه العشاء، هكذاك ما تولوش توسخوا لا كوزين نتاعكم في العشيه باش طيبوا العشاء. باه عشاكم يكون طيب مع غداكم لازم تعودوا على بالكم البارح لا فاي وشنو رايحين نطيبوا للغدوه. سي بور سا كو تنظيم الوجبات حاجه مهمه بزاف ورايحين نطرقوا ليها في طريقه فلاي ليدي. ثانيا كي طيبوا العشاء تاعكم للبكري رايحين تتعشاو للبكري، وكم لا كوزين تاعكم ديجا بروبر يعود عندكم غير الماعن تاع العشاء باش تغسلوهم. ثالثا لازم السله تاع الماعن لازم تعود فارغه، واذا كان عندكم لافيسيل لازم يكون فارغ قدام العشاء، هكذاك تسهل عليكم العمليه انكم تغسلوا الماعن جوست بعد ما تكملوا العشاء نتاعكم. وفي فيديو سابقه تاعي درت لكم واحد الطريقه باش تواظبوا على الشيء، واحد الكالندريي، من بعد ندير لكم في صندوق الوصف هذيك لا فيديو واحد الكالندريي اللي مكتوب فيه كامل الايام تاع العام، وكل ما تطبقوا طريقه فلاي ليدي في الليل وتكملوا كامل الخطوات ديروا اون كرو على هذاك النهار هذاك اللي درتوا فيه طريقه فلاي ليدي، هكذاك تواظبوا عليها. الخطوه الثانيه تاع فلاي ليدي هي انك تنوضي الصباح توجدي روحك من راسك لرجليك وهذه الحاجه مهمه بزاف باسكو حنايا جينيرالمون نخلوها تكوتي، نروحوا نهتموا بالاولاد تاعنا، بالماكله، بالدار، بالزوج، بصح نفسنا ننساوها وكاننا حنا نعقبوا دغيير. حاجه تعجبني بزاف في الكتاب تاع فلاي ليدي تقول لك باللي في الطائره كي تهدي مع الاولاد نتاعك ماسكه اكسجين كي يطيح لازم تبداي بنفسك باش تقدري تهتمي بالاولاد نتاعك، وهذا الشيء يقولوه لك لي ستيوارت ولا لي زوتيس في الطياره. سي تري امبورطون باسكو اذا ما بديتيش بنفسك وما حطيتيش الماسك تاع الاكسجين راح تتغاشاي وماكش راح تهتمي بالاولاد تاعك.
دونك في الحياه اليوميه سي لا ميم شوز. لازمك تبداي بنفسك، تبداي الصباح تنوضي لو كان نص ساعه قدام الناس كامل قدام دارك، وتنوضي تمشطي شعرك، تغسلي وجهك، تماكيي، بيان سور تتوضاي بيان افون، تلبسي حوايج شابين. وفلاي ليدي تطلب اننا نلبسوا صبابط في الدار. ما نكذبش عليكم، هذا الشيء هذايا طبقت وقت في الدار. كنت نلبس دي باسكيت اون فادير، يعطوك واحد الوقفه، واحد الحماس، واحد ان بروفيسيوناليزم ما تامنوش وشحال. بصح كم عندي انا بزاف لي تابي في الدار وعندي لا موكيت في لي شامبر، دونك ما قدرتش نقعد هكذاك بالصباط في الدار، مالغري كو الصباط سبيسيال تاع الدار، مي ما قدرتش، جي با سوبورتي. وسورتو كو هنايا في السعوديه راهي سخانه فريمون بزاف، دونك شغل كان يضيق خاطري. حاجه اخرى اللي تغيرت فيا من طريقه فلاي ليدي هي انني قبل كنت نلبس بزاف لي بيجاما في الدار، وهذا الشيء يعني موجود في الثقافه تاعنا الجزائريه. و جو مي سي روندو كونت بلي ماشي غير الثقافه تاعنا الجزائريه، ميم صحاباتي مغربيات مروكيات وصحاباتي تونسيات عندهم نفس الثقافه نتاعنا، عندهم دي بيجاما اللي يرقدوا بهم في الليل، وعندهم دي بيجاما زعما شابين اللي يقعدوا بهم في النهار. سوف كي بديت لا ميثود فلاي ليدي بديت نلبس في لي باسكيت، لي باسكيت ما يطيحوش مع البيجاما. دونك شو وليت ندير؟ وليت نشري هكذا دي شوميز طوال افيك دي ليغينز، مرات نشري دي روب شويه طوال مستورين. ولاحظت باللي كنت ديجا روحي بلو جولي في الدار. و اون بليس دو سا كي باغ اكزومبل نروح نجيب بنتي من لا كريش اللي غير هنايا، ما نقعدش غير نلبس في حوايجي ومن بعدك باه نخرج نصيب روحي ديجا واجده. لو فات اللي تلبسوا حوايجكم وتسقموا رواحكم داخل في الدار راح يغيروا بزاف حوايج في حياتكم. الحاجه الاولى هي انها النفسيه نتاعكم راح تتغير تماما. كي تعود الوحده شابه في دارها ما تعودش مقلقه، كل ما تجوزي على المرايه يطلع لك المورال، ليستيم دو سوا، يعني الثقه بالنفس وتقييم النفس يزيد عندك. الحاجه الثانيه هي انك ما تعوديش جيني كش ما واحد يجي يدقدق عليك في الباب. اي واحد يدقدق عليك في الباب تو ديجا بريت جولي ابريتي في دارك. نقدر نخرج في اي وقت من داري باش نروح نشري الخبز ولا نروح نجيب بنتي من لاكريش ولا اي حاجه، لان اللباس تاعي تاع الدار يشبه اللباس تاعي تاع برا. بيان سور ندير ان تابليي دو كوزين باش ما نوسخش قشي. الحاجه الثالثه هي قيمه اللي يديرها لك الناس اللي دايرين بك. صدقوني البنات بلي الزوج تاعك واولادك رايحين ينظروا لك بنظره اخرى اذا كنتي ضاويه وشابه في الدار والله على الاكستيريور تاع الدار. كل ما وحده تعود قايمه بروحها وتعود شابه الناس يديروا لها قيمه. هذه كامل اون لا ديجا اوبسيرفي، وكاين دراسات اللي تثبت هذا الشيء بلي الناس اللي مرتبه نفسها واللي شابه واللي عندها دايره قيمه لروحها تتزوج بطريقه اسهل، تحصل على عمل بطريقه اسهل، تنجح في حياتها بصفه عامه اكثر من الناس اللي طلقه روحها ومش عاطيه قيمه لروحها، ما يعطوش قيمه للبسه تاعهم ولا لشعرهم ولا الحجاب تاعهم ولا الجمال تاعهم الخارجي. شئنا ام ابينا ربي زرع فينا حب الجمال وحب الترتيب وحب التناسق. دونك سكي في كو الوحده كي تعود متناسقه وتعود شابه وتعود شغل المنظر تاعها جميل تكون محبوبه كو عند الناس ولا عند نفسها. ما نحنا كي نعودوا مناش شابين نكرهوا رواحنا. دونك لازم هذه النقطه هذه تنسيستو عليها الصباح. لازم كل وحده فيكم تنوض تغسل تفحفح تلبس تمشط وتماكي حاجه خفيفه. المهم تضواي، لو بلوز امبورطون سي كو تضواي. النقطة الثالثة تاع فلاي ليدي هي انكم تروحوا تشوفوا لو جروب فيسبوك وهذاك لو سيت هذا باش تتعرفوا على طريقة تاع فلاي ليدي. بون انا فرانشمون هذه النقطة الثالثة ما تبانيش مهمة بزاف. باغ كونطخ كاينه حاجه نعطيها لكم في بلاصتها، هي انكم اذا ما كانتش عندكم لا موتيفاسيون، يعني ماكمش متحمسين باش تنوضوا تمشطوا تلبسوا تبداو ديروا الميناج نتاعكم، وسورتو الميناج شغل اللي يجينا بزاف هذيك التفنين الصباح و تو بريفير تشدي التليفون تاعك بليتو كتنوضي تبداي المهام نتاعك. كاينه طريقه انا تحفزني فريمون بزاف، ندير ان مينوتور تاع 15 دقيقه في اليوتيوب. كاينه وحده اون يوتيوبرز فريمون كي نشوف
دير في الميناج نتاعها في دارها، نوض نجري فريمون دير لي حماس كبير بزاف. ومن بعد نديرها لكم في صندوق الوصف هاد لا فيديو هذيا. كاين بزاف دراسات يثبتوا بلي كاين دي نورون ميغوار. شنو هذونا لي نورون ميغوار؟ هما نورونات اللي رايحين ينشطوا كي تشوفوا حاجه قدامكم ولا تتخيلوها. مثلا اذا شفتوا واحد يبتسم قدامكم رايحين تبتسموا، باسكو هذوك لي نورون ميغوار اللي في المخ نتاعكم رايحين ينشطوا. اذا كنتوا باغ اكزومبل تشوفوا في واحد يدير سبور، وكاين دراسات بزاف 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 ثبتوا هذا الشيء بلي كي تعودوا تتفرجوا في لا تيلي في واحد يدير في سبور مالغري ما كومش ديروا في السبور، ايبا النورونات اللي في راسك المتخصصين في عمليه هذه تاع انكم ديروا سبور فيهم يظهر فيهم نشاط. سكي في كو كي تفرجوا في دي فيديو وين بنات يتحركوا فيهم يديروا في الميناج تاعهم وفيهم سرعه وحيويه، عندكم نفس النورونات اللي رايحين ينشطوا في الدماغ تاعكم، وهذا راح يحفزكم بزاف بزاف باش تنوضوا وديروا لا ميم شوز. الخطوة رقم 4 هي أنكم ديروا مذكرات بصرية. وشنو هي مذكرات بصرية؟ هي أنكم تحكموا باغ اكزومبل ان بوستيت وتكتبوا فيه مثلا الخطوة الأولى تاع فلاي ليدي، تلصقوها قدام ليفي تاعكم قدام حوض المطبخ. هكذا اشاك فوا منين تروحوا لاكوزين تاعكم وتشوفوه تتفكروا بلي لازم تلمعوا المطبخ تاعكم ولا تلمعوا ليفي تاعكم. باغ اكزومبل ديروا لا ميم شوز في لا سال دو بان. هكذا كي تنوضي الصباح تفكري بلي لازم تنوضي وتقيمي بروحك قدام لا تبداي النشاط تاعك اليومي. الخطوة الخامسة هي كومباتر لي فوا نيجاتيف. واش معناها؟ معناها انك رايحة تحاربي النفس تاعك كي تحب ديكوراجيك باش ديري الخطوات نتاعك. واش معناها؟ مثلا تعودي عندك نص ساعة مثلا قدامك ورايحة تخرجي، نفسك راح تقول لك لا نص ساعه ما تقدري ديري فيها والو، فوميو تقعدي وتتفرجي في لا تيلي ولا تتفرجي في يوتيوب ولا حاجه هكذايا، باسكو دو توت فاصون ما يكفيكش الوقت. الوغ كو تقدري تبدلي هذيك الفكره هذيك، معليش نص ساعه نقدر ندير فيها بزاف حوايج. كون نروح نجوز غير 3 دقائق في كل غرفه نرفد الحوايج اللي راهم ادخال اللي راهم ايباربيه في الارض، الحوايج اللي ما همش في بلاصتهم نرجعهم بلاصتهم. نص ساعه حاجه كبيره انورم انورم. والنقطة السادسة والأخيرة من هذا الفيديو هي لي 2 مينوت هوت سبوت، اللي هي نقطة مهمة جدا جدا وطريقة عجيبة وسحرية في لا ميثود فلاي ليدي اللي راح تخلي البيت تاعكم يكون نت وبروبر كل يوم. وشنو هما لي هوت سبوت؟ لي هوت سبوت بلونغلي هي النقاط الساخنة. شنو هي النقاط الساخنة؟ النقاط الساخنه هي المكان ولا الاماكن باسكو يونا بوكو في البيت اللي يجذبوا الكراكيب ليهم. مثلا انا في داري عندي موبل في الدخله، هذاك يجذب المفاتح لي كارطابل لي مونطو في الشتاء، لي غوردن تاعهم كي يجوا من ليكول، الطابله باغ اكزومبل تاع السالا مونجي كيف تجذب بزاف الكراكيب، تجبد لي كريون كولور تاع بناتي يحبوا يروحوا يلونوا تما ويخلوهم يروحوا، لي بو دياورت ياكلوا ويروحوا، بزاف اشياء تتراكم ثم فوق هذيك لا تابل تاع السالا مونجي. دونك المهمه نتاعكم نتوما في هذه النقطه السادسه هي انكم تكتبوا كل النقاط الساخنه اللي كاينين في بيتكم. هذه اول ايتاب. ليتاب نيميرو 2 في التليفون نتاعكم تريغلوا لو مينوتور على 2 مينوت وما تزيدوش فوق 2 دقائق. عندكم 2 دقائق كل يوم، لا حبيتوا ديروا 2 دقائق الصباح و2 دقائق العشيه ليبر. المهم تريغلو جوست 2 مينوت وتروحوا تحكموا واحد من الاماكن الساخنه هذيك وتفرزوه في 2 مينوت. صدقوني 2 مينوت بلي طويله كي تعودوا تفرزوا حاجه عجيبه. كملوا هذاك لو هوت سبوت، روحوا لان اوتر هوت سبوت للغدوه ولا العشيه. اذا كنتوا رايحين نديروا 2 دقائق واحد اخرين رايحين تروحوا للبروميي هوت سبوت، النقطه الساخنه الاولى اللي فرستوها. كم فرستوها الصباح ولا فرستوها البارح ما يعودش فيها بزاف حوايج كراكيب، دونك رايحين تفرغوها وتروحوا للدوزيام، وهكذا مع الايام. صدقوني بلي اذا كان عندكم 10 لي هوت سبوت 10 نقاط ساخنه في 2 دقائق رايحين تكملوهم. علاه؟ باسكو كل يوم راكم تجوزوا عليهم، كل يوم راكم تجوزوا عليهم رايحين يكونوا نت وداركم رايحه تكون نت.
دونك فوالا راني كملت لكم لي 6 بروميي با تاع فلاي ليدي. دونك ما تنساوش الليله باش تنقوا ليفي تاعكم تخلوه يبرق باش غدوه يطلع لكم المورال. كي تنوضوا الصباح تنوضوا نص ساعه قدام كل واحد وتسقموا رواحكم، تغسلوا، ديروا دو بارفان، تماكيو، تمشطوا، تلبسوا حوايجكم وتروحوا ديروا لي 2 مينوت تاع الاوت سبوت تاعكم، تفرزوا ان كوان اللي تخلوه يشعل باش هكذاك تعاودوه العشيه ولا الغدوه. ما تنساوش بيان سور ديروا هذوك لي بوستيت ولا حاجه تفكركم باش ديروا هذونا 3 خطوات. وبيان سور كيما قلت لكم اذا كان ما عندكمش كامل الحماس روحوا شوفوا هذيك لا فيديو اللي حكيت لكم عليها اللي راح تحمسكم بزاف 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 باش تبداو الميناج تاعكم. هادو هما 6 خطوات، جيسبر كو يعودوا نفعوكم. انتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله ندير لكم 6 خطوات واحد اخرين، وما تنساوش تبداو تطبقوا وتكتبوا لي في لي كومونتير. بيزو، باي باي.